ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير قال ربكم ادعوني أستجب لكم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب فلله الأسماء الحسنى فادعوه بها ألا بذكر الله تطمئن القلوب سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله إن العزة لله جميعا لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون حسبنا الله نصر من الله سلام قولا من رب الرحيم حسبنا الله نصر من الله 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 حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ربي يسر ولا تعسر وتمت بالخير توكلت عليك ربي وخلصت إليك أمري رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم